قالوا ناس زمان بعض المرات البعد عن البشر راحة حقيقية في هذا الزمان اللي كثر فيه الغدر وقلات فيه النية. الواحد هو اللي يبقى في صباغته، ماشي يتلون وقت ما بغات مصلحته. كذب عليك اللي قال لك السكوت علامة الرضا. في هذا الزمان أصبح السكوت من علامة الألم، من علامة ما لقيت اللي يفهمني، من علامات ما لقيت اللي يحس بيا.